بريشر ماب يشبه كثير لعبة دورز، حيث تدخل غرفاً وتختبئ من الوحوش. لكن الوحوش في بريشر هنا تكون عبارة عن أسماك. أوه لا، مش هيك الأسماك. هكذا تمام. اليوم راح أشرح لكم عن جميع أنواع الوحوش في بريشر، خليكم معي. الرقم الواحد، أنجلر، صياد، أو زاد 88، هو كائن شائع يظهر عندما ترمش الأنوار، وعندما يظهر يصدر صوت صراخ مزعج. طريقة تفاديه: لما تبدأ الأنوار بالرمش وتسمع الصراخ، لازم تبتعد عن الباب الآخر أو تدور على خزانة قريبة وتختبئ فيها. جدير بالذكر أن أنجلر أولها له 4 أشكال مختلفة. المرحلة الثانية، يظهر بينكي عندما تكون الغرفة الحالية أو السابقة تحتوي على مكان للاختباء، وعندما يظهر يبدأ في التقدم من خلفك مع إصدار صوت صراخ عال جدا. ما في إشارات لوميض الأنوار لتحذيرك، لذلك رفع الصوت في اللعبة مهمة جدا. ثالثا، مدخن متسلسل. هذا الكائن بطيء جدا، يعني لو انتظرت شوي ممكن تلاقيه جاي عندك بعد 100 سنة. لكن الدخان اللي يخرج من فمه يسبب لك اختناقا، مما يجبرك على الخروج بسرعة من الخزانة، عشان ما تصير الحياة عبارة عن تنفس في أسنان. وعندما يهاجمك يأخذك إلى مكان يشبه جزيرة، لكن بدل البحر سيكون هناك مادة خضراء وصندوق ضخم، وعندما يفتح الصندوق تجد نفسك ميتا. الرابع، بليتز، غارة. هذا الكائن سريع جدا، وأضواؤه ترمش لفترة أطول من باقي الكائنات. إذا تأخرت شوي راح يهجم عليك بسرعة كبيرة ويعرض عليك آخر نفس، وبعدها موتك بيكون قريب. صراحة لما أموت منه يكون شكلي زي موتة من رعب. الخامس، فروجر، ضفدع. هذا الضفدع أسرع قليلا من أنجلر، لكن يظهر بشكل متكرر، يعني لما يروح يرجع، ولما يروح يرجع مرة ثانية، وكل مرة يظهر بشكل جديد. السادس، آيفي ستيشن، احتفال العين. ظهور هذا الكائن في الأماكن التي تحتوي على نوافذ تطل على البحر يكون مزعجا جدا. طريقة تفاديه: لا تنظر إليه مباشرة، وإذا حاولت تحريك الكاميرا حاول تغلق عيونك باستخدام الفلاش، لكن المشكلة هي أن عيونه تتغير اللون وتصير بنفسجية، وبالتالي تستهلك قوتك ببطء. 7، سيرش لايتس، الكشافات. يظهر هذا الكائن في الأبواب 70 أو 60، حيث الغرفة تحتوي على مولدات معطلة ويجب عليك أن تقوم بإصلاحها. في النهاية تجد 4 كشافات، وإذا وقع الضوء عليك ستشعر كما لو أن الخطافات ستدخل في بطنك إلى مكان بعيد، بعيد جدا، لدرجة أنك مش راح تشوف الشمس مرة تانية. 8، سكويدلز، هو كائن يظهر في غرف مظلمة أو يظهر بعد ظهور أنجلر، وهو يهجم إذا كنت قريب جدا منه أو إذا أضاءت كشافا عليه. يجب عليك أن تستخدم الفلاش وضوء المظلم لكي لا يهاجمك. صراحة يذكرني بالخفاش. بانديمونيوم، الهرج والمرح. آلية دخول بانديمونيوم مشابهة تماما لتلك التي في نود مونسترز، باستثناء بينكي، حيث يبدأ الأمر بوميض الأضواء لتحذير اللاعبين بضرورة الاختباء. ملحوظة مهمة: سرعة الحركة الأولية لبانديمونيوم أبطأ من أنجلر ومعظم الكائنات الأخرى، لكنها مشابهة لسرعة تشين سموكر وإن كانت أسرع قليلا. هذا يمنحه طابعا فريدا، لأنه لا يتحرك بسرعة مفرطة في البداية، لكن بمجرد أن يكتشف اللاعب تتغير الأمور تماما. إذا رصد بانديمونيوم اللاعب في أي وقت، فإن الهرج والمرج سيزداد بسرعة، مما يجعله أسرع في محاولة مهاجمته. في هذه اللحظة أفضل ما يمكنك فعله هو اللجوء إلى الخزانة فورا. بغض النظر عن مكانك سيعرف بانديمونيوم موقعك بشكل دقيق، مما يجعله أحد أكثر الكائنات تهديدا في اللعبة. إذا كان بانديمونيوم قد اكتشف اللاعب في مكان لا يحتوي على مسار واضح للهروب، سيبدأ الكائن في التحليق لمطاردته، غير محدود بأي قيود على التحرك. على سبيل المثال، يمكن أن يحدث ذلك إذا ظهر بانديمونيوم في مكان مخصص لمتغيرات أنجلر، بينما يتواجد اللاعب على الجسر الذي يفصل بين بلاك سايت وذا ريدج. إذا كنت مختبئا في خزانة، سيبدأ بانديمونيوم في اختبارك عبر لعبة صغيرة، حيث سيكون عليك الحفاظ على المؤشر على النقطة البيضاء.
ببطء سيبتعد المؤشر عنك، ولكن مع استمرار بانديمونيوم في إغلاق الخزانة سيجعل المؤشر يتحرك بشكل عشوائي في جميع الاتجاهات على الشاشة. في هذه اللحظة، إذا فقدت تركيزك عن النقطة البيضاء، ستبدأ الطاقة في النفاد، ولكي تستعيد الطاقة يجب أن تحافظ على المؤشر في المنتصف. ولكن إذا نفدت طاقتك تماماً، سيقوم بانديمونيوم بإخراجك من الخزانة وقتلك على الفور. وهنا وصلنا إلى نهاية الحلقة. إذا وصل هذا الفيديو إلى 30 لايك، سأعمل على الجزء الثاني. وبس، سلام. You know the drill by now, don't you?